أصدقائي المشاهدين، مساء الخير. مرحبا بكم في هذه القناة الخاصة بمراجعة الكتب. هذه الحلقة الاستثنائية غادي نخصصها للسيدة عائشة الشنة مناسبة الوفاة ديالها الله يرحمها. شخصيا أنا كنت كنعرف عائشة الشنة سواء في السونتر ديالها في الدار البيضاء أو في لقاءات أخرى معها في الرباط، باعتباري طالب علم النفس وكذلك متدرب. في هذا الخصوص هذا الفيديو بغيت نذكر فيه بالمسار ديال السيدة عائشة الشنة من جهة، ونطرح سؤال حول اشنو يمكن لنا نستفدوا من دروس وعبر من عائشة الشنة اللي هي الأمهات العازبات. غادي نعطي واحد النبذة اللي هي قليلة في حق هذه السيدة هذه. اللي نقدروا نقولوا هو أن المسار ديال حياتها كاملة، الحياة المهنية على الخصوص كممرضة وكعاملة في مجال الصحة من بداية الستينات إلى اليوم، هو مسار إنساني فيه دائما هذا التضامن الاجتماعي والجانب ديال الإنسانية والعمل من أجل الإنسان والتوعية. بدات يعني كانت دارت في برامج ديال محاربة السل وبرامج أخرى اللي عندها علاقة بالصحة الإنجابية ومجموعة من البرامج التوعوية، وبدات كذلك في المجتمع المدني وهي باقة صغيرة عندها 17 عام. الدرس والعبرة اللي نقدروا ناخذوها من عائشة الشنة اليوم هو أنه العمل الإنساني ما خصناش نتسناو الآخرين ونتسناو الصدى ديالو من خلال الآخرين، لأنه كاين فعلا بزاف ديال الشباب اليوم اللي عندهم الفكرة ديال العمل التطوعي، ولكن دائما كي يوضعوا في دماغهم أنهم غادي يلقاو الاعتراف من طرف المجتمع. خصنا نعرفوا بأن هذا المجتمع والمجتمعات الأخرى بصفة عامة وبشكل عام كمبدا ما نتسناوش منها الاعتراف، لان العمل الانساني الا داروا الانسان خصو يديروا من اجل الانسانيه وما يتسناش ردود فعل الاخرين، لانه علاش هو عمل تجاه الذات. حنا كنحسوا بالرضا الا درنا شي حاجه كنعتبروها مزيانه ووقفنا مع الناس الاخرين. غادي نخلي لكم واحد الحوار كانت جراته المرحومه عائشه الشنة وتكلمت فيه على الخصوص. غادي ناخذ لكم التجارب ديالها المريره مع النفاق والانفصام ديال هذا المجتمع هذا، اللي من جهه كيدير افعال ومن جهه اخرى في الخطاب ديالو كيقول اشياء اخرى اللي ما عندها حتى شي علاقه بالواقع ديالو. عائشه الشنة كانت مناضله على اكثر من صعيد، كانت مناضله في حقوق المراه، كانت مناضله كذلك ضد تخلف المجتمع، كانت مناضله ضد الاصوات المحافظه اللي كدير غير السياسه والغوات والخوالخاوي، وكاين اصوات اخرى محافظه ومؤسفه من اطراف اللي من المفروض انهم حاملين مشعل العلم، انهم اطباء، انهم مهندسون، انهم مثقفون الى اخره، ولكن هما كيسيروا بهذا المجتمع هذا الى الخلف. عندهم نظره سلفيه، لان احنا دائما كنتكلموا على السلفيين. شنو هو السلفي او النظره السلفيه؟ السلفيه هي فكره تعتبر ان ما كان في الماضي هو الافضل، وهاد السلفيه هذه راه كاينه في راس المهندسين، وهو حليق اللحيه وما عنده حتى شي علاقه كاع بالتدين المتشدد، ولكن هو سلفي لانه ربما كيشوف ان المجتمع كان قبل الافضل. كذبوا عليه لانه ما قاريش، هو راه عنده دبلوم مثلا وكيخدم طبيب دكتوراه، وعنده دكتوراه وكيخدم استاذ جامعي كاسول، ما عمره الف حتى شي كتاب وما عمره دار حتى شي بحث وما كيقراش نهائيا. هذه هي المعضله الكبيره ديال هذا المجتمع، هو انه هاد الناس اللي من المفروض انهم يكونوا يد في يد ويكونوا واحد النخبه اللي تقدر انها تكون نخبه ثقافيه ولا مثقف بالشكل ديال جرامشي، انهم يحاولوا انهم يوعوا المجتمع. للاسف الاغلبيه ديالهم كاين بعض النماذج اللي نقدروا نقولوا انها في الحقيقه تمثل الجانب المشرق، ولكن كاين الاغلبيه اللي هما حريصين على المناصب ديالهم، حريصين على خبيزتهم وما كيشوفوش ابعد من نيوفهم ورجعيين لاقصى درجه. ما بقاش نلوموا غير الرجعيه والتخلف ديال الشعب، بل الرجعيه ديال الناس اللي من المفروض انهم يكونوا في مقدمه القاطره ديال المجتمع ويدفعوا به للامام. عائشه الشنة واجهات الاسلاميين سنه 2000 ملي خرجت في الصحافه وفي واحد الحوار تلفزيوني ودافعت فيه وبرزت فيه هذه التناقضات هذه، وتكلمت على زين المحارم وعلى بزاف ديال الحوايج. قال لا انت كتشجعي الفساد. هذه الاسطوانه ديال انه كل واحد كيعمل في المجال الانساني وكيعمل لمواجهه واقع بحال دابا الى شي جمعيه وفرات مثلا كتخدم باش يعني لايواء هذوك الناس اللي مرضى بالسيده،
واش هذه الجمعيه مسؤوله على الفساد اللي كاين الاخلاقي وغيره من انواع الفساد الاخطر؟ تيجي المجتمع تيقول لها، تيجيو هذوك المتشددين تيقول لها لا، انتوما الا كديروا هذا الشيء راكم مسؤولين. وتنشوفوا ان الحكومه رجعت رجعيه، الدوله المغربيه رجعت رجعيه بسبب قوانين مختلفه. قانون اليوم اللي جمع واحد الدواء اللي كان من المفروض انه كان كيتستعمل في الاجهاض. كانوا بزاف ديال الناس اللي كيسقطوا، يعني اللي كيخدموا كاع نسميوهم يعني في مجال الدعاره. كاين هذا الشيء واقع في المجتمع، كيسقطوا في الحمل. اشنو غيديروا؟ يحملوه ويطيحوا في الزبل، ولا يحملوه ويطيحوا يولوا متشرد في الزنقه؟ كان من الافضل انها فاش يعني فاش تدوز عليه واحد جوج الاسابيع ولا اسبوعين ولا ثلاثه، تدير هذاك الدواء يعني وكتخلص من هذا الحمل الغير المرغوب فيه. الحكومه بسبب القرار ديالها الرجعيه في زمان بن كيران، وباقي هذا القرار ساري في بزاف ديال الملفات، كنشوفوا انها كتحاول انها تكسب الشرعيه ديالها باش انها تسابق الرجعيين، تقول لهم واش انتم حريصين على الاسلام؟ انا احرص منكم على الاسلام. وكدير قرارات اللي ما كيقبلهاش العقل. راه كلنا مسلمون، ولكن الواقع شيء والقول شيء اخر. لانه اللي كاين في الواقع هو انه هاد الناس المتشددين كما غتشوفوا على لسان الشنه هما نفسهم مسؤولين على حالات ديال حمل غير مرغوب فيه، وامهات عازبات تزوجوا بهم بالفاتحه ودفعوهم وتخلاو عليهم. عند من غيمشيو في الاخر؟ كيمشيو عند عائشه الشنه وعند الجمعيات ديال الامهات العازبات. اصدقائي المشاهدين، نتمنى اننا نستمدوا الكثير من العبر، خصوصا في تشجيع العمل التطوعي وفي التطوع، واننا نفكروا دائما بنظره ايجابيه ونقدموا، نشوفوا نسولوا ريوسنا اشنو قدمنا للمجتمع. الا كانوا الاخرين يعني كيديروا يعني شي حاجه ما عجبتناش، اشنو درنا حنايا باش يعجبنا وراضيين عليه ونقدموا كبديل؟ هذا هو السؤال الاساسي اللي خص كل واحد يجيب الحل، ماشي يجيب غير المشكل فين كاين. وفي هذا الصدد هذا كنقدم لكم مقطع من المقابله اللي هي قديمه درتها عائشه الشنه، وكتحكي فيها على العراقيل اللي واجهتها وعلى انفصام المجتمع. أصدقائي المشاهدين، إلى اللقاء، وما تنسوش أنكم تفاعلوا مع القناة من خلال الاشتراك ومن خلال اكتشاف الفيديوهات اللي كندير على مراجعة الكتب وعلى مواضيع سياسية واجتماعية وتاريخية تتعلق بالمغرب. إلى اللقاء. سيدة عائشة، كنت أسألك قبل الفاصل حول هؤلاء الذين كفروك أو أهدروا دمك. أنا قرأت أن هناك نساء منقبات أمهات عازبات لجأنا إلى الجمعية من جراء زواج عرفي مع متدينين. نعم، لما كانوا هما يتحلفوا عليا في المساجد ويحاكموني بأن أشجع الفساد، أنا كنت كنربي ولادهم وما كنتش عارفه هذا الشيء هذا. لما عملنا بحث اجتماعي باش نرجعوا الام للاسره ديالها، اكتشفنا بانهم كانوا مزوجين زواج بما يسمى العرفي الفاتحه. اللهم اني زوجتك نفسي امام الله ورسوله، وتما لما تحمل يسمح فيها ويلوحها، يعني يتركها انا ما عرفت يهجرها. من هو الغلط، هل انا او ثم هو؟ يقوم بتكفيرك عبر المنابر. هذا هو اللي جاني شي حاجه ماشي هي هذيك. ولكن مهما هذا الشيء كله ما رديتش على العنف بالعنف. وقع حول شخصيه عائشه الشنه وحول جمعيه التضامن النسوي تضامن، يعني بقينا مثبتين، ويعني المجتمع كله. وما عمرني ننسى الخير ديال صاحب الجلاله سيدي محمد السادس. لأن استقبلني في عام 2000. نعم، في عام 2000 يعني كان وقع فيا الحكم في شهر جويي، يعني يونيو يوليوز وغشت، وفي نوفمبر في نوفمبر 2000 حكم ماذا؟ نعم، ما الحكم الذي تقولين أنه وقع عليك؟ بانني اشجع الفساد، بانني امراه يعني مشينه للمجتمع المغربي. هذا بالنسبه للمتدينين. انا اريد ان اعرف ليه انا مشينه، حيت كنجمع الشمل. هل عندي محل فين كنلاقي الناس مع بعضهم؟ ما كتجيني الام بالطفل ديالها، ماذا نعمل لما تكون امامي هي والطفل ديالها البريء؟ اقول لها خرجي، لوحي ياكلوه الكلاب؟ لا أقول لا. هذا دائما رأي المتدينين لا زال كما هو الآن؟ في الحقيقة باش نكون صريحة، يعني وقع تراجع
يعني في الافكار ديالهم. الان كيجيو عندي الناس متدينين بما فيهم المتحجبات. لا، الرجال أقصد الذين كانوا الرجال يكفرون. كيقولوا لي احنا معاك، وعاد فهمنا اللغه ديالك وفهمنا العمل ديالك، وسيري في هذا العمل وانت طب كتعملي سيدة عائشة، العمل هذا بالنسبة نعم. هذا بالنسبة للمتدينين المتشددين، لكن أنت قلتي في تصريح لك ليس الإسلاميون وحدهم من أظهروا لي العداء. نعم. حتى بعض المثقفين المغاربة من أطباء ومهندسين ورجال إلى يومنا هذا واصطدمت بعقلية المجتمع المغربي المحافظة. نعم. أو المحافظ الذي ينطلق من أحكام قاسية. أساتذة وأطباء ومهندسين وغيرهم. كيف تفسرين ذلك؟ بالنسبة لهم ستشجع الفساد. لما نجمع الطفل مع أمه غادي يشجع الفساد؟ سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله. لا، أنا أرد عليهم ونقول لهم أنتم اللي غالطين. الطفل هو هنايا موجود. واش أنا غادي ندخل في حكم الله؟ الله خلق ما يشاء متى يشاء كفى ما يشاء. هل أنتم قمتوا بالعمل اللي خصكم تقوموا به؟ طب كيف تفسرين ذلك أنت؟ كيف تفسرين ردة الفعل المجتمعية من المثقفين؟ هذا نوع ما ديال النفاق. لأن عندي حالات ديال أمهات عازبات بنات العائلات الكبرى في هذه البلاد هذه. نعم. وأنا يعني بحكم السير المهني ما خصنيش نتكلم، ما خصنيش نهضر. نعم. فهمتي؟ هما كيقذفوا فيا في البيوت ديالهم، وانا كنحافظ لهم على ولادهم وعلى بناتهم. كيف ما كان الحال، هذيك البنيه ولا داك الوليد كيبقى حفيدو ولا حفيدته، وانا لا كانني لم اسمع اي شيء. في الوقت الذي يشتمك هو ويتهمك بالفساد، نعم انا اقوم بهذا على احفاده. شوفي في بعض الاحيان كنخرج غضبانه. انا ما غاديش نعمل فيها الصالحه، انا ماشي صالحه، انا غير انسانه عاديه، وكنخرج غضبانه وكنقول صافي هذا العمل هذا صعيب وبارك عليا، وندخل في حالي ونشوف رؤيه وانا في حاله غضب، خرجت نعس في حاله غضب ونشوف رؤيه، وفي ديك الرؤيه نشوف مريم العذراء ونعرفها بانها مريم العذراء، ودايرين بها واحد النوع ديال الرهيبات، يعني دوك اللي متحجبات، وجاي الناس هاجمين عليها. نعم. ونجي ونحجبها هكذا بالذات ديالي، والرهيبه تقول لي حافظتي على مريم العذراء بالذات ديالك وما قصتيهاش؟ نشوف هكذا كنلقى راسي ما مسيتهاش، كتقول لي ما خصكش تمسيها لانها مقدسه، وتنزل وتهز شويه ديال التراب وتعمل لي هنا شويه وتقول لي من اليوم فصاعدا انت منا. لما فقت على كل حال غادي نعاود هاد الرؤيه. ماذا كانت تفسيرك لهذه الرؤيه؟ الناس ديال القرويين قالوا لي بان هذه رؤيه لان يعني ما شفتش وجه مريم العذراء، غير عرفتها بان هي مريم، وجهها ما شفتوش. نعم. قال لي هذه قدسيه الام، هذا الله تعالى كيقول لك زيدي في العمل ديالك ديك. طيب، زياده هذا العمل الخيري ست عائشه، انت من الردود التي جاءتك من المجتمع ومن الدين، كنت قد وصفت المجتمع بانه مجتمع انفصامي. قلت لماذا بنت الجامعه تعيش حياتها الجنسيه كما يحلو لها وبعد ذلك تصنع بكاره مزيفه للزواج؟ اليست ذلك انفصاميه؟ وكذلك قلت كيف يرضى الرجل ان يقيم علاقات جنسيه مع فتيات في المجتمع؟ نعم. ويريد أن تكون زوجته عذراء. هو يحب يلعب ويخرج. هذيك البنت هذيك راهي بنت رخت الراجل، وبنت الراجل يمكن اخته نفس الشيء. هذا نفاق هذا، وتمشي تعاود البكاره ماشي نفاق اجتماعي، ماشي غادي تبني علاقه زوجيه مع شاب اللي غادي تكذب عليه. هي يعني فاقده البكاره وتمشي تعاودها عند الطبيب بواحد الثمن غالي، ماشي هذا نوع ما ديال الكذب. المجتمعات ديالنا خصها تفضي من هذا. طب ما رايك باولئك الفتيات اللواتي يمارسن هذه عمليات الرتق للبكاره؟ هم يعني يمارسن كذب او نفاق من نوع معين؟ هذا نوع ديال الكذب والنفاق. انا كنفضل الفتاه ولا الشاب نتكلم معاهم بصراحه، لكن ايش ممكن عندهم تربيه. ما البديل بالنسبه اليهم؟ ما البديل؟ اي تحتفظ على الجسم ديالها. الا كانت علاقه زواج
هي علاقه أنت مع ديال الزواج. القانون الذي يجرم العلاقات الجنسية خارج الزواج؟ كنفضل ما تكونش علاقات جنسيه غير الزواج، لان دائما المراه هي اللي كتخسر فيها، تخسر السمعه تاعها وتخسر. ولما الشاب يحب يتزوج يمشي ياخذ البنت اللي باقي عندها، اللي باقيه بكر، ماشي نوع من النفاق الاجتماعي هذا. لكن رأيك الخاص بذلك؟ أفضل البنت تحافظ على شرفها، ولما يكون يعني واقفة على باب الزواج تخرج لباب الزواج، والوسائل باش منع الحمل ما عطا الله غير هما. والزواج راه هي مسؤولية، ماشي احنا في المغرب نقولوا زواج ليلة تدبير عام. ما معنى ذلك؟ المعنى ديالها بان الزواج راه هو مرحله من مرحله الحياه، الانسان كيخصو يكون مهيئ لها وموجد لها باش يمكن يتزوج. من استطاع فيكم فليتزوج. فليتزوج. طب نيجي لتفاصيل العمل في داخل جمعية التضامن النسوي التي ترعى الأمهات العازبات في المغرب. أود أن أعرف منك الطبقات التي تأتي منها هؤلاء النساء، أعمارهن، مستويات تعليمهن. كتبدا من 15 سنة إلى ما فوق، وفيهم الخادمات اللي كانوا خادمات البيوت، جاوا من البوادي. خادمات البيوت وقع فيهم اما عنف جنسي، اما اغتصاب، اما حتى زنا المحارم. جاو عندنا حالات ديال زنا المحارم، وكان هناك حالات حمل نتيجة زنا المحارم. نعم، جاءتك حالات حمل وما كتبوحش به المرة الأولى، كتبوح به يمكن عام ولا عامين أو 3 سنوات، عاد تقول هذا الطفل هذا راه هو نتيجة زنا المحارم. كتفضل تضحي براسها هي باش تحافظ على الشرف للأسرة تاعها. كاين فيهم البنات اللي جايين من المدارس، فيهم الخادمات البيوت يعني اللي عندهم 20 وكثر. فيهم بنات الجامعه، وفيهم بما فيهم البنات اللي هما جايين من الوسط الاصولي ديال الزواج الفاتحه، يعني الزواج العرفي. هل صحيح العرفي. ان 80 فتاه تاتي الى الجمعيه كل شهر في مدينه الدار البيضاء وحدها؟ عندي هنا الارقام، عندي ارقام هنايا اللي كتقول بان في يعني معدل اقبال الفتيات على هذه الجمعيه او الانضمام اليكم. هانتي من كم تقريبا؟ هل هي هذه النسبه صحيحه؟ 3000 ام عازبه. بين عام كم وكم؟ من عام 2003 إلى 2008. ألا تعتقدين أنه رقم كبير جدا؟ 3000 في غضون سنوات قليلة. ولكن 3000 طفل ما تلحقش للشارع، 3000 طفل بقات مع الأم، 3000 طفل اللي صالحناها مع العائلة ديالها. وإيش كان مصير الأم؟ ما كان مصير الأم العازبة لو لم تنتمي للجمعية؟ المصير الطبيعي لها كتبقى ضيعة وما كتعرفش الحقوق ديالها، ما كتعرفش مالها وما عليها، ما كتعرفش بان قسم الحاله المدني كيرخص لها باش تسجل ولدها في الحاله المدنيه بانها تقري. حنا في الوقت اللي كنعطيو للجمعيه كتعطي الام 3 سنين، كنعطيوها 3 سنين اعاده الادماج، التكوين المهني في ميدان الطبخ والحلويات والخياطه والتجميل في الحمام التركي اللي هو يعني يمتهن مهن الامهات. نعم. طب بعد الانجاب كنعلموها حرفه. الا هي تزوجت مع الاب ديال الطفل، لان المساعدات الاجتماعيات كيحاولوا يتواصلوا مع اب الطفل، كيحاولوا يصلحوا. يعني المناسبه جات حيت مناسبه وخلاص. واحد العدد ديال الامهات بعمل مصالحات بين بين الام واسرتها وبين الام والاب طبيعي كيجي يعترف بولده. كم هو صعب ان يعترف الاب بابوته لهذا الابن؟ الجمعيه تضامن النسوة خدينا واحد الطريق اللي هي صعيبه. هي كنتحاوروا مع الاب ومع الاسره. نعم. كتطلب منا مجهودات اكثر، وكنفضلوا نخليوه هو يعني بحد ذاته يتقبل ويعترف بالمسؤوليه ديالو ويعترف بولده ولا في بنته. في بعض الحالات كيمكن توصل للمحكمه تحليل الجينات،
خصك تعرفي عبر بأن الحمض النووي نعم. دي ان اي. هذا كيبقى عنده واحد الباب صغير. اذا كانت الخطبه رسميه وكيخص هذيك الفتاه يكون عندها يعني الوسائل باش تقنع القاضي بان وقعوا في ديك الابان ديال الخطوبه طيب علاقه فقط جنسيه. للإيضاح، يعني ديك الساعة يجب كيمكن عند القاضي يجب أن آه. يكون هناك خطبة رسمية فيها وشهود شهود ودلائل عليها شهود ليتم إجراء حمض الدي ان اي. نعم ديالي. وإذا لم تثبت الخطبة وكانت مقتصرة على عدد قليل جدا، ما يقبلهاش من القاضي، كتسمى هي كيطبق على قانون ديال بانها فاسده، لانها فاسده. ثم ايوا عندها اللي مكتوب في القانون من 6 شهور حتى لسنتين سجن. ناخذ فاصل لو سيدة عائشة. لو القاضي طبق القوانين ديال الفساد لو خصنا نبنيو واحد العدد ديال السجون اللي ما غاديش ترفد لينا. كان امتلأت السجون. غادي تمتلئ. ناخذ فاصل قصير سيدة عائشة، نعود من بعده إلى حلقة مساواة لهذه الليلة من الرباط العاصمة المغربية. أعود إلى السيدة عائشة الشنة ضيفة مساواة لهذه الليلة. سيدة عائشة، قلت أنك تمكنت ما بين العام 2005 والعام 2006 من إقناع حوالي 60 رجلا لإجراء فحص حمض الدي ان اي لتحليل الجينات وإثبات الأبوة وإثبات النسب، فيما المحاكم لم تتمكن سوى من إجراء فحصين. هل هذا الكلام صحيح؟ لأن القاضي كيخصو الحجة والإثبات بأن كاينة خطوبة رسمية. الخطوبة، ما هي الخطوبة الرسمية؟ هل بوكي ورد؟ هل صور؟ لازم هذيك الأم اللي هي كتشتكي للقاضي تجيب تبرير والشهود بأن وقع منها حمل من هذاك السيد. هذا كيبقى دائما صعيب. طبعا انتم تجرون الحمض الاجراء، احنا ما عندناش فحص الحمض النووي بطريقه قانونيه، لازم بتصريح قانوني. في المغرب ما كيتعمل تحليل جينات الا بالامر من عند القاضي، وكيتعمل تحليل في المختبر اللي تابع للشرطه المغربيه الامن الوطني، هو وحده اللي كيعمل الحمض النووي. هذا بالنسبه للاب الذي يعني ثبتت ابوته. انا ابغى اسالك عن الاب الذي لم تثبت ابوته او لم يعترف بابوته ما كيمكنش يدار ليه الطفل ينسب لمن؟ للام. الام عندها الحق تصرح به الحاله المدنيه ويتعطاه اسم عائله مستعار واسم الاب مستعار. ليست عائله الام. لا ليست عائله الام، لان القانون يمنع. القانون يمنع، لكن في بقية الدول الإسلامية ابن الخطيئة مصر. كما يقال ابن الخطيئة ينسب للأم. ما رأيك بذلك؟ هذا في مصر. أنا كنت استقبلت واحد في عدد من الدول العربية والإسلامية. أنا كنظن بأن الطفل هو 100% ولد أمه. نعم. ما كيمكن لنا شيء نثبتوا شرعا وقانونا بأن هذا هو الأب إلا ما كانش تحليل الحمض النووي إلى آخره. نعم. ولكن أنا كنفضل يتسمى الام ديالو على الاقل 50% ديال الهويه ديالو مضمونه قانونيا، والام كتعرف شكون هو الاب تاع الطفل. ولما يكبر على الاقل نهربوا من زنا المحارم المقنن والعياذ بالله، بحيث الاب يتزوج مع بنته او الاخ مع اخته. وجات عندنا حاله، انا ما غاديش نبغي نقول بان المغرب هو اللي عنده هذه الحالات، هي كاينه في جميع الدول، غير على الاقل حنا تشجعنا وهزينا يعني كسرنا الطابو. وكان جات عندنا حاله اللي الاب لقى راسو مزوج مع بنته. واما حسن نتكلم مع الاسر المغربيه والعربيه والغير العربيه، لان هذا مشكل كوني ماشي غير مغربي. ما تعتقد انه نوع من الاهانه حين ينسب للام؟ نوع من الاهانه، ولكن كاين واحد الحاجه هنايا، ما حد القانون باقي جاف. القانون باقي جاف، لان ديك المراه دائما كتعرف من هو الاب ديال الطفل. على الاقل قانونيا شرعا وقانونا عنده الاسم تاع مو تاع جدوده، ولكن هي كتعرف من هو الاب تاعو ومن هو الاب تاعها. اقل شيء ملي غادي يكبر غتقول يا وليدي انت ولد فلان الفلاني، هذاك السيد فلان هو الاب تاعك، رد بالك ما تزوجش مع بنته راه اختك.
كتبقى اختك. الا ما هداش الله يعترف، الا هدا الله يعترف، راه كاين القانون في المغرب، كيمكن الالحاق، كيمكن الاب ولو 10 سنين من بعد، ولو 20 عام من بعد يلحق ولده به. نعم. كاين طيب. هذه الامكانيه في نعم. طيب المدونه سيدة الجديده اللي عائشة، كاينه. بالنسبة لمدونة الأسرة والتعديلات التي جرت نعم. في المغرب منذ عام 2003، هل تعتقدي أنها خدمت المرأة بخصوص هذا الموضوع، بخصوص النسب؟ خدمت المرأة حتى يبقى الطفل معاها، خدمت الطفل حتى على الأقل يبقى مع مو عنده نوع ما من الهوية. خدمت الطفل لأن الأب كيمكن يلحق ولده به، يعطيه الاسم تاعو. هذه كاين حتى لو لم يحدث زواج، ولو ما يحدث الزواج على الأقل كيمكن يمشي عند الإدارة ويقول، ولا عند العدول ولا عند القاضي، هذا الطفل هو الطفل تاعي وانا كنعترف به بانه ولدي وكنلحقوا بيا، وياخذ الاسم تاعي، ولكن انا ما نتزوجش مع عمو. كاينه هذه الامكانيه ويتم التعامل قانونيا مع هذا الطفل بصفة عادية، بانه ولد هذاك السيد. على كل حال باقي شويه تاع الغموض، لان خصنا شويه ديال الوقت باش نشوفوا هل هذاك الطفل الا وقع موت تاع الاب ديالو غادي يورث بحالو بحال خوتو ولا ما يورث شيء، او لا يتسمى غير اعترف به قانونيا وبس. باقي ما عرفنا شيء يعني بالضبط شنو كيعطيه. انا ما كنتيق ليس هناك، القانون لم يفصل ويفسر انا ما هذه الأمور. كنتيق حتى كنشوف لما يولي الشاب عنده 20 عام او 19 عام ويموت الاب تاعو ويورث ويعطيه القانون يورث، ديك الساعه يمكن نتكلم. انما الان ما نتكلمش شيء لان باقي ما شفت شيء بعينيا كيفاش تطبيق القانون كيفاش هو. لان كاينه عقليه نقدر نقول لك بان لا في المغرب ولا غير المغرب، شوفي راه ولو تجي القانون جاي من السماء من الاداره من الفوق هابط، الا ما كانش الشعب قابلوا غادي يستوعبوا وغادي يتقبلوا، راه غادي يوقع نوع ما ديال الرفض. راه كيخص تغيير العقليات وتغيير القوانين وانسانات السياسه. الا بغيتي تقولي الناس اللي هما كيمثلونا في قبات البرلمانات كلهم كيخصهم يديروا شويه تاع الانسانيه. نعم. في السياسه اللي كيعملوا نعم. بها. سيدة عائشة، بعيدا عن موضوع الأمهات العازبات، أنت من عام 62 إلى سنة 1980 عملت منشطة في التربية الصحية والاجتماعية، قمت بأعمال كثيرة، مبادرات كثيرة. أول امرأة تقدم برنامج تلفزيوني حول الصحة وتدير طاولة مستديرة حول تنظيم الأسرة. بعد هذا العمل الطويل، ما الذي استنتجته في مجالي الصحة والأسرة في المغرب؟ في الحقيقة المغرب اخطى خطوات كبيرة بالفضل ديال التربية الصحية. وعلى بالك 80 كنت منشطة تربية صحية، ولكن 80 حتى 2001 وأنا مساعدة اجتماعية. يعني المجتمع المغربي عمرني ما خرجت منه، دائما أنا في وسط من المجتمع المغربي، وكنغض معاه وكنفيق معاه وننعس معاه وعارفة شنو اللي كاين في المشاكل تاعو. يعني تواصل مع الشعب على الأقل كيخلي اخذ وعطا. ملي كتصنتي ليه تا هو راه كيتصنت لك. هذه التجربه اللي عندي مع المغاربه. ربما شويه صالحه، ربما الصراحه المره الاولى كتكون قاصحه، ولكن من بعد كيستوعبوها. وقع تغيير في العقليات عند المغاربه. الا كانوا اليوم الاطفال عندهم حاله مدنيه وكيمكن تعترف بهم، لان هذا العمل بدا هذه واحد 50 عام. ودائما الاجتماعي كيخصو شويه تاع الوقت لان عقليات ودائما صعيب. نعم. طب السيدة عائشة، ماذا عن مشاكل المرأة المغربية من فقر وأمية، وأنت لك يعني اهتمام كبير بهذا الموضوع؟ نعم. مشكل ديال يعني ديال الأمية مع الأسف هي ماشي غير عند المرأة بوحدها، كانت عند المرأة وعند الرجل. وكاينه أمية ديال القراية، وكاينه أمية ديال إنسان محروم حتى يخدم العقل ديالو والقلب ديالو. القرايه، لان لما كنقول لك مهندسين واطباء وناس اللي هما واعيين حاسبوني علاش
كنتكلم على حتى التخطيط العائلي راه كانت عليه معارضه من عند الناس اللي قارين وفاهمين. لا، المغرب لكن هذه مشكلة يعني تخص المثقف العربي عموما، هو مثله مثل الإسلامي مثل المتطرف. هل تتفق مع ذلك في نظرته للمرأة؟ جميعهم يصبوا في ذات الفكر وذات الرأي. كينسى واحد الحاجة. واحد النهار ملي كانت مدونات حول الشخصية، كنت كنشوف في التلفازة واحد السيد كيقول في التلفازة ماشي حيت المرأة قرات 2 حروف وعرفت تكتب 2 خطوط نعم. بان راهي وربحات كتربح 2 ديال السنتيم، بان راهي ولات ولا 2 دراهم الا بغيتي تقولي راهي ولات شي حاجه. عرفتي باش جاوبتو هذيك المراه اللي كتكلم عليها راه هي كتبقى الام ديالك. الا كانت الام ديالك ما ساويه حتى شي حاجه، وراه هذيك المراه المغربيه اللي كتكلم عليها هي هذيك نفس الشيء. هنا فين كيخص يكون نوع ما ديال الصراحه، والانسان يتكلم بكل صراحه مع الناس. يمكن كيوقع شويه ديال يعني اخذ وعطاء، ولكن واحد النهار ولا بدا واحد الانسان كيفيق. وانا كنعتبر بان نوع ما ديال المسؤوليه، لان الصمت هو في الحقيقه إلا كنا نجرموا على جريمة في حقوق الإنسان، هي تصمتي على شي حاجة اللي هي ظلم. وقع يعني واحد المدة ما خلاوش البنات يمشيو للمدارس. عرفتي شنو راه يعني؟ بحال نعم. شديتي طب النص. سيدة عائشة، لأنه لم يبقى كثير من الحلقة نعم. كثير من الحلقة، أود أن أذكرك بحادثة جرت معك أو هي قصة مرضك. نعم. في الحقيقة في عام 2007 أصبت بمرض السرطان. وفي الحقيقة بحال الناس كلهم اللي كيجيهم هذا المرض، يعني الأخبار ديالو كانت صعيبة بالنسبة ليا. ولما بديت كنستوعبو كنتقبلو، كنقول ليه واخا يا ربي عطيتيني هذا المرض امتحان. بقيتي 3 أشهر لا تكلمين أحدا؟ 4 شهور ما نتكلم مع حد، وما نبغي حتى واحد يقول لي باش مريضه. ولكن لما تقبلته 4 شهور من بعد، نعم، توجهت الله تعالى قلت له يا ربي الا كنتي باقي غادي تبارك لي في عمري 4 القسمات 3 عطيها لي نكمل المسيره ديالي وندوز الشعله الاخرين وخلي لي 4 ليا ولولادي. من الأخرين الذين سيخلفونك؟ الشباب بحالك وبحال غيرك في المغرب وغير المغرب. انا كنمر الشعله لكم كاملين، لا في المغرب ولا في اي ارض فين ما كان، لان مشاكل كونيه. انا قلت لك مشاكل ماشي غير في المغرب، خلقني الله في المغرب، كان يمكن لي نكون خلقت في جهه اخرى. أمدك المرض بالقوه ام بالضعف؟ لا، وقيل القوه، وخلاني شويه يعني عنيفه وكتشوفيني شويه نعم. معنفه معك.